الكاظمي وخلال تصريحاته الأخيرة تطرق إلى تحديات الانتخابات والتظاهرات والاقتصاد وجهود مكافحة الفساد. أبرز ما جاء في التصريحات كان كالآتي: ما يتعلق بالإصلاح، ذكر الكاظمي بأنه اختارت تحقيق المطالب، الحكومة اختارت تحقيق المطالب وتشرين قدمت أكثر من 600 شهيد. هدفنا كما بين الكاظمي احتواء الجميع للوصول إلى إقامة انتخابات آمنة. الكاظمي بين بأن الحكومة الحالية جاءت بعد 17 عاما من الفوضى والفساد، في إشارة إلى نتائج ثورة تشرين. بالنسبة أيضا لتحديات الإصلاح الاقتصادي، بين بأن الربط الكهربائي مع دول الخليج سينجز في 2022. ورقة الإصلاح قللت الاعتماد على النفط إلى 70%، تلك الورقة التي وصلت إلى مجلس النواب. هناك خلل في الموازنة وننتظر تصحيح ذلك الخلل من القضاء العراقي. كذلك بيّن فيما يتعلق بملف الإصلاح في جانبه في جانب مكافحة الفساد بأن الحكومة نفذت أكثر من 30,000 مذكرة اعتقال حتى الساعة. الفساد والمحسوبية تسببا بسقوط الموصل، وبين بأن لجنة مكافحة الفساد تعرضت للتشويه. ذلك أبرز ما جاء في ما أدلى به السيد مصطفى الكاظمي.